مقلب اليوم باللهجة اللبنانية، وراح نرن على شاب على اساس انه مقدم طلب وظيفة راقصة شرقية بكازينو. بدنا نحاول نستفزه شوي، وخليكم معنا بالفيديو. الو. Allô، bonjour monsieur بهاء معي؟ يا هلا بناجر، bonjour، معك مسيو بهاء. اهلين مسيو بهاء، كيفك monsieur، ça va؟ انا الحمد لله، ça va ça va. من وين انت يا جاد، لبناني؟ ايه، من كازينو دي لابورت عم بحكيك هلا. كازينو، موضوعك مثير للاهتمام. ايه مثير للاهتمام، بعتقد لانه انت مهتم فيه، لانك انت مقدم طلب وظيفة من شي 3 شهور ونحن قبلناها. مثير للاهتمام لانه انا انت مقدم طلب وظيفة الصبح لبنان. احكي شوي شوي لانه الدنيا بعدها صبح وبعدني مش مستوعب عليه شيء. لا. ايش بدك؟ لك انت قدمت طلب وظيفة من شي 3 شهور ونحن قبلناها. اول شيء مين قال لك اني انا مش متوظف؟ بعدين شو الوظيفة اللي انا قدمت عليها من 3 شهور وانتم قبلتوها؟ وبكازينو بدكم اياني make up artist يعني للرقصات عندكم؟ لك خيي، انت قدمت طلب وظيفة راقصة شرقية عنا بالكازينو، بكازينو دي لابورت، موقعنا بالجاردنز. مين هذا كازينو دي لابورت؟ اصلا فيش بالجاردنز كازينو اسمه كازينو دي لابورت. لك خيي، انت حافظ يعني الكازينوهات بالجاردنز؟ مش حافظهم، بس انه ما في، انا بعرف الجاردنز كازينو كازينو شبر شبر. لك ما نحن منا فاتحين لسه، نحن بدنا نفتح، بس كنا مقدمين وظايف، انه طلبات الوظايف، وانت قدمت رائصة شرقية عنا بالكازينو وقبلناك. ايوه، اعطيني على طواحيني كمان، راقصة شرقية عندكم على ال stage ولا على العمود؟ لا خيي، انت بتنقي وين ما بدك حسب خبرتك اللي قلت لنا عنها اللي هي 4 سنين. اه صحيح، انا عندي خبرة 4 سنين بس بن اولاد. لك شو عم تحكي يا خيي؟ شو هيدي الوقاحة؟ شو الوقاحة بحكي؟ يعني انتم بالكازينو بتقعدوا تستغفروا ربنا وتسبحوا يعني على ايديكم مثلا؟ لك خيي، انت عم تحكي لي انك انت gay؟ جاي بعينك. اسمع، انت وين؟ لسه الدنيا الصبح وانا رايق اني اشوفك حاليا. خيي، انا معي 6 بادي جارد، يعني انت لو بدك تيجي عشان المشاكل ما بتمشي معي. لا، انا مش بديش اعمل مشاكل، انا بدي اهزلك على ملعون ابوك يا فقر يا حاوقني للاندال، واقعد اهزلك وتشوف لي انت والبادي جاردية اللي عندك تقعدوا تزقفوا لي. لك ايه مش غلط، بس خلينا ناخذ الاستمارة تبعتك. انت خيي وين كنت تعمل dancing قبل ما تقدم على الوظيفة عنا؟